قرابة 3 أشهر مرت على انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية، الحرب التي أطلقها فلاديمير بوتين لمد نفوذه أكثر، وفي ذات الوقت كعقاب لأوكرانيا على اتجاهها غرباً. لم تكن حرب بوتين مجرد صدفة، وفي ذات الوقت ليست دون تخطيط، فقد أعلن إطلاق الرصاصة الأولى بعدما اعترف بمنطقتين انفصاليتين فيها، والتي قال إنها باتت تحت حماية جيشه، وفي الواقع هي مناطق ذات أغلبية روسية، ما يجعلها منطقة انطلاق للعمليات ومناطق يمكن أن تبقى روسية للأبد. أيام طويلة مرت على المعارك والاشتباكات، وبين الكر والفر والخسائر والضحايا كان بوتين يضع خطة أخرى، خطة تهدف لتثبيت نفوذه للأبد وإنهائه الحرب في أي لحظة وهو منتصر بالتأكيد. انتصار ليس مصنوعا من الوهم ولا حتى من الخسائر التي ألحقها بأوكرانيا، بل مبني على أراضي ومناطق وضع يده عليها وسيحولها لأراضٍ تحتمي بجناح روسيا الاتحادية. فبعد أسابيع طويلة تمكن الجيش الروسي من السيطرة على مناطق واسعة من أوكرانيا، كان من أبرزها مدينة خيرسون في الجنوب الأوكراني، والتي أعلنت موسكو السيطرة التامة عليها منذ مارس 2022. فمن هناك قال عضو البرلمان الروسي أندري تورتشاك أمام حشد من الناس: لن تكون هناك أي عودة إلى الماضي، سنعيش معا، سنطور هذه المنطقة الغنية بتراثها التاريخي وشعبها الذي يقيم هنا. روسيا ستبقى في جنوب أوكرانيا إلى الأبد. إلى الأبد، هكذا قالها البرلمان الروسي، وبوتين يريد أن يبقى في تلك المناطق للأبد. فما هي الخطة؟ وكيف ستبقى روسيا في الأراضي الأوكرانية إلى الأبد؟ بعد مرور أكثر من شهرين على تواجد الجيش الروسي بالعديد من المناطق الأوكرانية خصوصاً في الشق الجنوبي من البلاد، أطلق بوتين عملية جديدة، وهذه المرة لم تكن عسكرية، بل يمكن أن تسمى بالاستراتيجية، وتهدف بشكل رئيسي لتثبيت القوة العسكرية لموسكو في تلك المناطق، وذلك عبر عدة أدوات وقرارات. ففي بداية مايو قالت وسائل أعلام روسية رسمية أن روسيا ستبدأ قريبا باستخدام الروبل الروسي في الجنوب الأوكراني، وتحديدا في مدينة خيرسون، وذلك بدلا من العملة الأوكرانية. في الواقع قد يعتقد البعض أن تغير العملة التي تستخدم بالمنطقة أمر طبيعي، لكنه في الواقع يأتي من ضمن القوى الناعمة لتثبيت النفوذ. فمع البدء باستخدامها ستكون تأكيداً على السيطرة الروسية على الحياة اليومية، بالإضافة لتعويد السكان عليها وتحويل كل تعاملاتهم التجارية بها، ما يصعب الخروج من تلك المعادلة لاحقاً، وقد يؤدي لانهيار اقتصاد المدينة بعد ذلك، لأن كل التعاملات ستتحول للروبل. ويمكن القول أن عصب المدينة المالي سيرتبط بالعملة الروسية. من جانب آخر، ومع دخولها للمنطقة، هاجمت القوات الروسية أبراج الاتصالات، وذلك لعزلها عن العالم بالكامل، إذ تعاني المناطق التي تسيطر عليها روسيا اليوم من انقطاع الإنترنت بشكل مستمر وحتى الاتصالات الخليوية، لكن روسيا وضعت لهم البديل بشكل سريع، وهو شبكة القنوات التلفزيونية الحكومية، والتي انطلق بثها في مختلف مناطق الجنوب الأوكراني بعد شهر من احتلالها، وهي ذات القنوات التي تعتبر رأس الحربة في الدعاية الروسية، وقد تعتمد بث فقرات مخصصة لسكان تلك المناطق لتؤكد لهم أن الأمن مستتب والأوضاع مستقرة بفضل الجيش الروسي، وأن الخطر يكمن في الجيش الأوكراني وليس الروسي. لم يكتفي بوتين عند هذا الحد، فهو يملك المزيد. وهنا يجب أن نعود بعض السنوات للوراء، وتحديداً للعام 2014 عند دخول جيشه لشبه جزيرة القرم. فبعد فرض سيطرته عليها بالكامل، قام بإجراء استفتاء وصف بالصوري للتصويت على انفصالها عن أوكرانيا،
وهو ما يريد بوتين فعله في مناطق الجنوب وتحديدا خيرسون، وذلك لإنشاء جمهورية خيرسون الشعبية التي من الممكن أن تدخل ضمن جمهورية روسيا الاتحادية بسهولة مثل ما فعل مع إقليمي دونيتسك ولوغانسك. لكن الأمر مختلف بعض الشيء هنا، حيث لا توجد قاعدة شعبية تدعم ذلك القرار، ولذلك اتخذ بوتين خطوات سريعة منذ البداية. فبدلا من رؤساء البلديات المنتخبين، حل جنرالات روس لإدارة أمور المنطقة بالكامل وتأكيد سيطرتهم عليها، وكانت الحجة دائما استقالة الرؤساء بشكل طوعي. وفي واحدة من أكبر علامات تثبيت النفوذ، استقالة عمدة خيرسون من منصبه وتعيين نائب روسي من حزب بوتين بدلا عنه، وهو التعيين الذي وصف بمكافأة للنائب عن خدماته في الحزب، وقد يتكرر ذلك المشهد مرات ومرات. ومن الناحية المعيشية والثقافية، فبعد سنوات من انفصال أوكرانيا عن الاتحاد السوفيتي وبعد الثورة الأوكرانية عام 2014، قامت الحكومة بإطلاق خطة شاملة لإزالة كل الآثار السوفيتية من البلاد، وعلى رأسها التماثيل الضخمة لقادة الاتحاد السابقين. لكن مع وصول الجيش الروسي للمناطق الأوكرانية، عادت العديد من التماثيل لمواقعها وحتى مواقع جدد، وكانت تماثيل القائد السوفيتي فلاديمير لينين لها الأولوية، إذ وضع تمثال ضخم له في هنشتاسك، وتحديدا أمام مبنى المجلس الرئيسي للمدينة والذي يعتبر من أهم المواقع في البلدية. كما وضع الروس تمثالا آخر للينين في نوفا كاخوفكا، وأنزلت كل الأعلام الأوكرانية من المدارس والمؤسسات الحكومية، ووضع بدلا منها الأعلام السوفيتية غالبا والروسية أيضا. وقد ذكر عمدة ماريوبول أن التلاميذ في منطقتي مانغوش ونيكولسكاي باتوا مطالبين بكتابة عبارة إقليم روستوف على دفاترهم الدراسية. كما أجبرت عدد من صالات تنظيم الأفراح إلى إصدار شهادات زواج روسية، ما يعني تحويل المنطقة من أوكرانية إلى روسية بالكامل. تكمن خطة روسيا للمناطق التي سيطرت عليها بإعلانها في البداية أقاليم منفصلة عن أوكرانيا بالكامل، ومن ثم ستعلن ضمها للاتحاد الروسي، وقد تضم بعض الأقاليم القريبة للغاية من حدودها، والتي يرجح أن يكون أولها إقليم دونيتسك الذي انطلقت منه الحرب على أوكرانيا، ومن الممكن أن يتبعه عدة أقاليم، لتعلن بذلك توسع رقعتها الجغرافية ورفع ثروتها الزراعية بقوة من خلال تلك المناطق التي تعتبر سلة أوكرانيا وأوروبا الغذائية بشكل رئيسي، وبالتأكيد تمكين سيطرتها إلى الأبد في الأراضي السوفيتية القديمة.